لي كونفرتيسور ستاتيك اللي هو لاشور سير تنهتمو حنا بلاشور سيري. اللاشور سيري لو سامبول ديالو هو هذا، تكون واحد لا طونسيون داخله وواحد لا طونسيون خارجه، بحيث انه لا طونسيون اللي تكون داخله ليه كونتينيو ولا طونسيون اللي تكون خارجه كونتينيو. ما تكونش لاشور ما تيهتمش لنا بلي طونسيون التيرناتيف، غير بلي كونتينيو طونسيون كونتينيو. غير هو هاد لا طونسيون تكون كونتينيو كونستانت. انت لا رديتي البال درت ليك طونسيون كونتينيو كونستانت ما تكونش فاريابل، بحال مثلا هاكا تكون كونستانت هادي هي في، وهنايا اون فونكسيون ديال لو طون. مي هنايا ملي تخرج فاريابل ان تنقدر تنغيروها، تكون مثلا بحال هكا تكون فاريابل تتبدل على هاد الشكل، تكون فاريابل. وهذا هو لو فولت اي اون فونكسيون دو طون. سي تري بيان لاشور سيري. دابا هاد لاشور سيري هاد البلاصه هاد لا بواط نوار ولا نقول مخبيه هي هادي اللي درتها اون بوانتوي. بهاد لي بوين تيكون واحد الاش يتسمى انتيريبتور الكترونيك، هي اش درت اي انتيريبتور الكترونيك و اش. وهاد لا ديود هادي لا ديود دي تتسمى ديود دو غوليبر. باش نفهمو مزيان انا رسمتو هنايا بوحدو، نديرو ليه ليتود على خاطرنا. دونك هاد الكونفرتيسور اللي يكون بحال هكا، هاد لا ديود نبداو باش بلا ديود. مثلا لا ديود ار ال تتسمى ديود، اون ديود دورو ليبر. تيسولو عليها في لي زيكزامان وفي الامتحانات، تيقولك شنو هو الدور ديالها. permet la continuation la continuité du courant انت lorsque، وهادي اللي خصك تهتم بها، lorsque تيكون او ولا تي كا. حنا فهاد تيكون هاد الانتيريبتور اوفير، تيكون هذا اوفير، تيكون الانتيريبتور كا اوفير، لا ديود تتلعب الدور ديالها اللي هو لا كونتينيتي دي كورون، تتخلي لو كورون تيسيركولا. هادي كا هادي لا ديود دو ليبر. كا سان ديود الكترونيك تيتحل وتيتسد بواحد لا كوموند نيميريك، كوموند نيميريك بحال لو بيك لورديناتور اكسيتيرا. عندنا لا بوبين ال تتسمى بوبين دو ليساج. بوبين دو ليساج اش دير لينا تيكون واحد لو كورون. باش نفهمو الدور ديالها، تيكون مثلا واحد لو كورون اي تيكون il change par le temps، تي فاريابل تيتغير منين تيدوز تيترافيرسي هاد لا بوبين. غراس هاد لا بوبين تيولي واحد لو كورون اي تيولي كونستانت، ما تيتغيرش، نو شونج با مع لو طون، ما تيتغيرش، تيولي كونستانت. هذا هو الدور ديالها. ولكن خص تكون عندها واحد لامبيدونس كبيره، واحد الهنري ترمزو ليها بالهنري. اليونيتي ديالها اليونيتي ديال لا بوبين هي الهنري، وتتكون عندها واحد لا فالور كبيره بزاف باش تبيرمي ان هاد لو كورون تيكون فاريابل لو طون، ما تيبقاش فاريابل لو طون، تيولي كونستانت. واحد الهدف غادي نشوفوه من بعد. دونك انه او تيكون تعطي واحد لالور ديال واحد لا طونسيون على هاد الشكل او اون فونكسيون ديال لو طون. منين تيدخل لاشور سيري تيتحول، ما تيبقاش هكا، تولي على هاد الشكل هذا مثلا هكا. تيكون من هنايا لهنايا هو لا بيريود ديالو تي، من هنايا لهنايا تنسميوه تي اون، هو فين تيكون خدام. وهاد الصغير تي اوف. فوالا تيكون غادي هنا اون فونكسيون دو لو طون. فوالا دابا انه هاد الانتيريبتور هاد الانتيريبتور الكترونيك تنعطيو واحد لوردر باش يتسد. منين تيتسد تيدوز لو كورون من هنايا تيدوز لو موتور. هاد لا ديود ما تتلعب حتى دور،
هاد لا دود ما تتلعب تدور، تيكون غادي هو بحال هكا جوسكا واحد لا بيريود اللي هي تي اون. ني تتقاد تي اون اش نديرو لها الانتيريبتور تنطلقوه تولي تيتحل. نتي تحل هاد لا بوبين تنعرفوا انها تدير واحد اللي ايماغازيني لو كورون، ايماغازيني لو كورون. هاد لا بوبين الدور ديالها هو هذا، تتقراو حتى في لا فيزيك انها ايماغازيني لو كورون. ملي تيتحل الانتيريبتور تيبقى فيها واحد شويه ديال لو كورون. تيجي الدور ديال لا ديود. هاد لا ديود اش دير لنا؟ الا رجعنا قلنا بيرمي لا كونتينيتي دو كورون. انت تحل هادي داك لو كورون اللي فيها تيخرج تليبيرا وتيدوز من هنايا وتدوز ترافيرس هاد لا ديود هادي. هذا هو الدور ديالها. تتبقى ولا ديود واحد لو كومبوزون باسيف تي كونسومي لينا لينيرجي. دونك تي ياكل هذيك لينيرجي ولا داك لو كورون اللي باقي مخبي في هاد لا بوبين، تياكلو حتى تيتكونسوما كاملو. هذا هو الدور ديال لا ديود. دونك الا جينا نشوفو هنايا كذلك هادشي اللي قلنا انه تيكون الشكل بحال هكا او. هذا من هنا لهنا تيتسمى تي ان ولا تيتسمى تي اون. هو فين تيكون خدام، فين خدام عندنا كا تيكون كا. انت هما كاتبين لي كا فيرمي تيكون اش ومسمينو هنا اش لانتيريبتور اش. لانتيريبتور اش ملي تيكون فيرمي، ملي تيكون مسدود بحال هكا تيكون تسد، تيكون ديز لو كورون. تكون هادي ديزا هكا جوسكا واحد لا بيريود اللي هو تي اون كيف شرحت. ملي تتحل هادي تتولي هادي ما دايش فيها لو كورون جوسكا تيكمل لا بيريود تي. مي هادي راه تيكون دايز فيها لو كورون، تيكون تيتكونسوم هذاك لو كورون اللي طرات ليه لي ماغازيناسيون في هاد لا بوبين هادي. تيبقى هادشي تيتعاود بين في اش فيرمي اوفير. الدور ديالو كيف قلت لكم انه ملي تتكون اش مسدوده، ها هي اش مسدوده، هاد لا ديود ما تتلعب تدور، تتنيغليزا ما تيدوز فيها لا كورون لا والو. تيدوز لو كورون ديريكت من هنايا تيبقى تيدوز. هو هذا منين هادي تتحل تتولي فيرمي اوفير او ولا اوفير. تلعب الدور ديالها انه لو كورون شتيه تيدوز من هنايا من لا بوبين وتيدوز ترافيرس هاد لا ديود هادي اش. هادي بوبين دو ليساج قلت لكم انه لو كورون تيكون صغيور وتترد لنا داك لو كورون كونستونت لواحد الهدف غادي نشوفوه. كذلك لو رابور سيكليك، واحد الحاجه مهمه بزاف لو رابور سيكليك اللي هو الفا اللي هو تي اي على تي، او بيان كيف سميتو لكم انا هنايا قلت لكم هو تي اون على تي. اوسي واحد الحاجه مهمه، هذه مهمه بزاف تكون في لي زيكزيرسيس بزاف. ولا فالور موين حتى هي مهمه بزاف. لا فالور موين دو لا طونسيون او بورن دو موتور او هي او موين تتساوي الفا ولو رابور سيكليك فوا او. او هي لا طونسيون. لو كانت مثلا في، لو كانت هذه مثلا سميتها في، غادي نديرو الفا فوا في حسب هاد سميتو. هذه تتحفظ اغوتونير، تتحفظ حفظها بدي نبينوها راه لا فالور موين كنت شرحتها لكم. قلت لكم انه لا فالور موين نو او موين هي اش هو 1 سور تي لا بيريود من 0 ل تي. تنديرو لا طونسيون عندنا هي او دي تي. او اش تكون مثلا 5 او مثلا هي 5 فولت ولا 9 فولت اللي تيكونوا. دونك واحد لا فالور كونستونت تتخرج تولي هي او سور تي لانتيغرال ديال واحد دي تي من تي ل 0. حنا عندنا هاد من 0 من هنايا من 0 ل تي، كاينه من 0 ل تي ان للتي او ان ومن تي او ان ل تي. تنديرو علاقه شهر اللي هي 1 سور تي، تنحلو لي بارونتيز وتنديرو لانتيغرال من 0 ل تي او ان ديال واحد دي تي بلس لانتيغرال هاد تي او ان هي تي او ان ل تي ديال واحد دي تي. الا لاحظتي من تي او ان اللي هي هنايا من تي او ان ل تي ما كاين والو. لانتيغرال تيحسبنا لي واحد لاغ اناغ واحد المساحه، ما كاين حتى شي مساحه. دونك هذا اتيغال زيرو ببساطه. دونك اش تيبقى 1 سور تي ولا البريميتيف ديال واحد هو تي من تي او ان لتي زيرو. دونك هي 1 سور تي. باردون هنا راه او درت واحد الغلط انه او نسيت ما بقيت نخرج او ياك
و تي او ان هي تي او ان ياك فوالا. وهنا موان زيرو تيمشي. شنو هي تي او ان؟ حنا عرفنا انه لو رابور سيكليك يتيغال تي او ان. هادشي اللي قلت لكم خصكم تعرفوه. دونك تي او ان اش تساوي؟ هي الفا في تي. هادي هي اللي تتهمنا كاع. دونك فإن او تي او ان باش نعوضوه قلنا بالفا تي على تي. دونك تنسامبليفيو تي بالتي تتبقى او موين تيغالا او فوا الفا لو رابور سيكليك اللي هي لقيناها. كذلك كنت قلت لكم انه الفا تتفاري من 0 ل 1 ياك. هذه معلومه تنعرفوها انه الفا تتفاري من 0 ل 1. سيتادير هذا الفا هذه لا كانت 0 معناها هذا كامل غادي يدوز بحال هكا. غادي يكون بحال هاد لوكا هادي. لا كان 0 الفا 0 معناها غادي يكون غادي هكا، ما غاديش يكون تهبط طق ويهبط. وما الا كان 1 غادي يبدا من هنايا ويتحل. دونك تيكون من 0 ل 1. وحنا تنعرفوا انه قالك او موين اونكادري بين اش و اش، بين واحد لافالور وواحد الفالور ما عرفناش شنو هي او موين. هي او موين هي او في الفا. بما انه عندنا هادي فإنه او في الفا اونكادري بين او فوا 0 و او فوا 1. وهادي هي اش؟ هي او موين. دونك او موين اونكادري بين 0 و او. هاد الجوج هادو اللي قلت لكم هما يقالوا لك هنا او الفا من 0 ل 1 و او موين. فوالا هذا هو لو كور تو سكي كونسيرني في هاد لا شور سيري. والسلام عليكم.